السلام عليكم. اليوم في هذه الحلقه غندويو على لاغريب ولا اللي كنسميوها المنزله ولا الرواح ولا حتى الانفلونزا. هذا المرض في حد ذاته بسيط لانه راجع لواحد الفيروس كيدوم فينا من 4 ايام حتى لسيمانه وكيمكن له يداوى بدويات عاديه، ولكن يمكن له عاوتاني يشكل خطر كبير ويؤدي حتى للموت، خاصه عند الناس الكبار، الدراري الصغار، العيالات الحاملات والناس اللي عندهم امراض مزمنه. اليوم غادي نشوفوا كيفاش نواجهوا هذا المرض بنصائح بسيطه واللي يمكن ليها تنقذ الحياه ديال الاف ديال الناس. اول حاجه خاصنا نعرفوها، ملي نكونوا مرض خاصنا نغسلوا يدينا بالماء والصابون لمده 15 ثانيه هي القليله ولا بدوك السوائل المطهره، وخاصنا نغسلوا ونمسحوا اي حاجه قصناها وحنا مرض قبل ما نستعملوها. وإلا استعملنا شي مشوار باش نكحبوا ولا نعطسوا خاصنا لابد نلوحوه ونغسلوا يدينا قبل ما نقيسوا اي حاجه. وديما خاصنا نعطسوا ولا نكحبوا في المرفق ديالنا لان يدينا كنستعملوهم بزاف في الحياه اليوميه. وإلا كنا مرض خاصنا نتجنبوا الناس والعائله ديالنا باش ما نعاديوهمش. واللي خاصنا نعرفوه انه ما خصناش نقيسوا النيف العينين ولا الفم ديالنا لان هذا الفيروس كيدخل للجسم منهم. وفي جميع الحالات خاصنا نشربوا السوائل بزاف، ناكلوا ماكله متوازنه، نمارسوا الرياضه ونجنبوا السجائر والكحول والمخدرات باش نقدروا نواجهوا هذا المرض. وإلا شفنا راسنا تزاد علينا الحال بحال طولت فينا السخانه ولا الكحبه ولا بدات كتضيق على النفس ديالنا خاصنا لابد نمشيو بالزربه وبسرعه للمستعجلات القريبه لينا ولا عند الطبيب المعالج. وفي الاخر بلا ما نوصيكم سال الطبيب قبل المجرب. كان معكم الدكتور سي محمد الزعلي الجابري، نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.